السلام عليكم. أخي، ماذا تفعلون اليوم هون؟ نتصدى للعصابات الأسدية. نعم، أصبت شيء اليوم، أهداف، شيء محققة، شيء بإذن الله ولا؟ سيارة ذخيرة وعربي دبابة 72. إن شاء الله، الله يحميكم ويعطيك العافية. الإصابات من امبارح ولا اليوم؟ اليوم. اليوم. اسقاط طيارة فوق اليوم تفجير دبابة بلغم. نعم. وضرب سيارتين للعصابات الأسد. الله أكبر. الله أكبر. الله يحميك ويعطيك العافية.